السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ صباح الخير عليكم، ça va لاباس خوتنا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خوتي مرحبا بكم في صفحة اثاث الثقه. اثاث الثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا، كما وعدناكم خوتي. اثاث الثقة يعني راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا. هاد la vidéo خوتي مخصص ب les tables salle à manger. دخلونا les tables nouveau arrivage خوتنا، ان شاء الله باش نكونوا عند حسن الظن تاعكم خوتي. وكما يقول لك يعني رانا فاتحين ومرحبا بكم خوتنا، و ça fait plaisir خوتي اللي راكم تشاهدوا فينا، وان شاء الله ما نكونوش ثقال عليكم خوتي. بسم الله نروحوا نشوفوا les tables salle à manger خوتي، تفضلوا معايا. مرحبا بكم خوتي، حانوتكم، وكما يقول لك ça fait plaisir اللي راكم تلاحظوا فينا خوتنا وزورونا المحل واثاث ثقة في خدمتكم. راكم رايحين تشوفوا très belles choses خوتنا اللي راح يعجبوكم ان شاء الله. وبسم الله نبداو خوتنا. هاد la table salle à manger كيما راكم تشوفوا فيها تحتوي على six chaises خوتي، تحفة ما شاء الله خوتنا. les pieds تاعها خوتنا design بزاف شباب خوتي، قاعدة تاعها en hêtre، درنا لكم زجاجة في ال milieu خوتي كيما راكم تشوفوا فيها. les chaises تاعها خوتي تحفة ما شاء الله، جايين carré خوتي، فيها trois lames، capitonnage تاعها كاع ف l'antitache خوتنا. les pieds تاعها خوتي تحفة ما شاء الله خوتنا. هاد la table en hêtre خوتي كيما راكم تشوفوا فيها، السعر تاعها 10 ملايين و800. زيدوا تفضلوا معنا. la table iPhone خاوتنا غنية عن التعريف، كما يقول لك يعني مشاهدين الاوفياء تاعنا، متابعين الاوفياء تاعنا راهم يعرفوا la table salle à manger iPhone خوتنا راهي متوفرة عندنا عند محلكم اثاث الثقة، راهي متوفرة في ال quatre chaises وفي ال six chaises وفي ال huit chaises خوتنا، ومرحبا بكم في اي وقت خوتي. la table iPhone كما راكم تشوفوا فيها en hêtre خوتي، pieds تاعها ronds تحفة ما شاء الله خوتنا. la chaise تاعها très très bien finie في ال hêtre كيما راكم تشوفوا، design تاع كرسي تاعها بزاف شباب، capitonnage تاعها imperméable خاوتنا، فيها les rotures خاوتي en hêtre من تحت خاوتنا très très bien finie. السعر تاع la table خاوتي هذه تحتوي على six chaises كيما راكم تشوفوا فيها، السعر تاعها 11 مليون و800. اثاث الثقة خوتنا، زورونا وراح نساعدوكم bien sûr، راكم راح تلاقاو les prix خياليين خوتنا. زيدوا نروحوا quatre chaises تاعها، ال quatre chaises تاعها تحفة كيما راكم تشوفوا فيها، صغيرة mignonne خاوتنا و ça fait plaisir، ترفد لا ترفد ما شاء الله خاوتي. la chaise تاعها كيما راكم تلاحظوا فيها trois lames حتى لتحتها كامل خاوتنا، les rotures تاعها جايين لتحتها خاوتي، خادمينها spécial على كرش كي تشبع حبي جالد خاوتنا. ال capitonnage تاعها imperméable خاوتي، والسعر تاعها 7 ملايين و800. ملاحظة برك خاوتنا، هاد la table démontable كيما راكم تشوفوا فيها، يعني تحبوا عاد السياق ولا كدا منا démonta خاوتنا، يبقى غير السوق تاعها لتحت. زيدو نروحوا la table هادي خاوتي، la table هادي تحفة ما شاء الله، très très bien finie، الزجاجة تاعها fumée خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها، ال pieds تاعها ما شاء الله pieds carrés خاوتي، la couleur تاعها فينغي خاوتنا. la chaise تاعها كيما راكم تلاحظوا capitonnage تاعها imperméable، فيها trois lames خوتي. زيدوا نشوفوا لنا les rotures تحت toujours عند اثاث ثقتكم راح تلقاو صحة و finition خاوتنا. السعر تاع هاد la table خاوتي 11 مليون 800، 11 مليون و800. جبنا لكم هاد la table اللي تحفة ما شاء الله خاوتي، شوف كش دايرة من تحتها خاوتنا، تحفة ما شاء الله، الاتقان خاوتنا والابداع في الجزائر و ça fait plaisir خاوتي. عندكم فيها trois carreaux fumés كيما راكم تشوفوا فيها en hêtre خاوتنا. هاد la table الشكل تاع la chaise تاعها خاوتنا شو كيش داير في l'arrière خاوتي، شوفوا كيفاش داير في ال hêtre toujours. السعر تاعها خاوتنا 11 مليون و800 خاوتنا. كنا première rangée تاع les tables salle à manger، راح نروحوا deuxième rangée خاوتنا. مرحبا بكم، رانا انا خاوتي في deuxième rangée تاع les tables salle à manger خاوتنا. bon هاد la chaise خاوتي كيفاش داير تحفة ما شاء الله، design تاعو بزاف شباب خاوتي، capitonnage تاعو imperméable خاوتنا. هنا في l'arrière خاوتي كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله خاوتي. نزيدو خاوتنا نوصفوكم la table، pieds تاعها carré كيما راكم تلاحظوا خاوتي، تحفة ما شاء الله في ال hêtre، قاعدة en hêtre خاوتي كيما راكم تشوفوا. السعر تاع la table هذه يا خاوتنا 11 مليون و800. نزيدو نروحو la table double bas خاوتي، راهي متوفرة عندنا في ال huit chaises، في ال quatre chaises، في ال six chaises خاوتنا. مرحبا بكم عند اثاث الثقة، راه في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتي 15 مليون و800. شحال شابه خاوتنا، la couleur تاعها تحفة ما شاء الله، فيها huit chaises خاوتي. la chaise تاعها شوفوا كيفاش دايرة خاوتنا، تحفة ما شاء الله و très très bien finie خاوتي. شكل S كيما راكم تلاحظوا، les retours، ال design تاع ال pied باش يجي متناسق مع ال pied تاع la table خاوتي. عندكم فيها double banc تحتها باش تحطوا la vaisselle تاعكم تاع toujours خاوتي، فيها double banc من تحتها. السعر تاعها 15 مليون و800 خاوتنا، عند اثاث الثقه. ومرحبا بكم في اي وقت خاوتي، ورانا في خدمتكم وزورونا المحل. خاوتنا عندنا هاد la table تحفة ما شاء الله، très très bien finie خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيها. شوفوا la chaise تاعها خاوتنا، كرسي تاعها بزاف شباب خاوتي، صدقوني غير تحفة ما شاء الله خاوتنا. capitonnage تاعها imperméable خاوتي كيما راكم تشوفوا. من تحت خاوتنا شوفوا كيفاش دايرة، تحفة ما شاء الله، très très bien finie خاوتي. هاد اثاث ثقاكم راح تلقاو صحة و design و finition خاوتنا. السعر تاع la table هذه 11 مليون 800 خاوتي. bon خاوتنا كنا مع les tables salle à manger، ان شاء الله يكونوا عجبوكم خاوتنا، وشرف لينا وشرف ليكم، وان شاء الله ما نكونوش عطلناكم خوتي. ومرحبا بكم عند اثاث ثقه. اثاث ثقة راهي في خدمتكم، وهذا الشيء كاع من فضل الله عز وجل خوتنا. واتصلوا بينا وشاركوا في المسابقة خوتي، وان شاء الله كما يقول لك يعني يكونوا عند حسن الظن تاعكم خوتنا، ويعطيكم الصحه. كان معكم الاخ اسامة خوتي، سلام.